잘 썼어. كريمة غيت أجوبي على كاع الأسئلة وما تقولي لأهلا لا مشينا أجنتينيت بنت الفشوش وكدا شي من هنا شوية عجبك راسك مكايناش على هذا مع فراس زعما كاع كنتي في ستار أكاديمي ومشيتي لذا فويس وطرقتي عرب أيدل كاينة مكايناش عرب أيدل ممشيتيش لعرب أيدل كاع كاع معمرين الناس اللي قالوها ليا ما يكذبوش علي معلومة غلطة واخا ما علينا شنو الاغنيه اللي غنيتي في ذا فويس برضاك يا خالقي ام كلثوم حتى دابا غتخسري برضاك علاش حيت اللي كيجلس في داك المكان كيسالي في خبر كان نشوفو مالك كتهزي في راسك وانت سوقك في راسي المهم على لا سيري الله ينفعك براسك اجي كدوي بالتركي انت ياك شويه كتغني بها مزيان شويه سيري غني شي ديسك ديال الراب بالتركيه التركيه نسيتها في الدار ما غنغنيش اليوم صوتي دارني بغيت تقول مني بغى يقول مني كي مالنيتك ناقصه راك مازال رابح وراه داكشي اللي كاين ولكن جايك الدقه صبرك سير الله قلتي لا دابا لا ما كايناش حتى خلينا من الملاغ ما كايناش ما قلتيش ما قلتهاش ترجل معنا تسناي الشبك سير احنا سايرين اجي الوالد ديالك مصري ياك وليد ديالي شلح امازيغي بربري وانت اللي قلتيها في واحد الانترفيو ضحكي اهلاويه ولا زملكاويه زملكاويه على من كتكراشي في اللعابه الزمالك حتى واحد بن شرقي كنعرفوش ما كنعرفوش سيري تما وسولي صحابو يوريوه ليك ما كنعرفهمش مالينا كيعجبك محمد صلاح شكون هذا اللعاب ديال السودوكو ايوا صافي ندبتي وساليتي قلت لك غتخسري برضاك قبيله وما تيقتينيش شنو نكملو كمل تعسلت مالينا كطيبي الشهيوات في الدار ياك كطيب القلب لا راه باينه زعما بغيتيش كونفيرم كلشي حريره رفيصه واللوبيا ما عنديش مع اللوبيا حيد عليا ما كاين شاي اجي كتغسلي الكرشه في العيد ديما وري يديك دابا الضفار كيغسلوا الكرشه فارفين ما بنت لك لاس باغا لا والو داكشي عادي جدا عادي صراحه كيعجبني غسل الكرشه وي كيعجبني ماشي من دوك كيليميني ريحه الكرشه اش قلت داكشي اللي ما خصكش تقولي واه كتعجبني ولا اجي الطريق كامله وانا حافظه وحاضيه الساعه راه خاب ضمك سير قلتها لك في الاول وما سمعتينيش على الحادق انا بزاف ما بغيتش نمشي نسول عليك ونحرجك انا من 11 عام كنطيب الخبز وكنعجن وكنصايب الفقاس وداك الشيء كندير كسكسو الكسكسو الكسكسو ما تقويش فيه السمن راه كيطلع الثمن انت واعر ما يمكنش الا مشيتي دابا للدار غتوجدي شي عشيوه ياك ونوضي يلا تنصبي وتردي طيب قلنا لكم راه اللي كيبداو شداد كيفرقعوا العداد ها 6 بالصحه 7 والله ما رده في وجهك